السلام عليكم شباب. طبعا اليوم جايكم تحدي اللهجة العراقية، اللهجة اليمنية. خليني اتعرفكم عن نفسها. الاخت نارين يمنيه هنا بكوريا، صار لها 9 سنين. قدمي نفسك. هاي، أنا نارين. اليوم راح أتحداه باللهجة اليمنية، أتحداه يعرف. هل أنت جاهز؟ جاهز. المهم، قبل ما تشوفون الفيديو لا تنسوا تعملوا له subscribe و like، شيرات كذا، شيروا شيروا شيروا. شيء. حط قناتي تحت في صندوق الوصف. قول أنت يا هاي المفروض هاي. شباب، حسابات نارين وقناتها كويتا تلقوها اسفل بالوصف. فخلينا نبلش، سنبلش باول كلمه. أول كلمة فيسع. زين، دقيقه، فيسع يعني شنو تستخدموها؟ مثلا لو أنا شايف واحد جاي معايا، يعني جاي، أقول له فيسع. فيسع باي وقت؟ لا. وين رايح؟ لا. واحد جاي عليه نقول له فيسع؟ فيسع. شلون يعني فيسع؟ ما فهمت. انت العراقيين بس اللي لهجاتكم غريبة. انا هذا اكثر مثال سهل اجيبه لك. صدق؟ والله لا. ما شاء الله، بعد من جاي يعني هنا؟ لا. كريم تعال. لا. شلون القيم؟ هذا افكر. كثيرين جدا يستخدموه. اجيت؟ لا، ذات في الشغل يستخدموه. شغل الكوريين مرة يستخدموه. يلا يسمعني انه انا ماكو شي مقطعها. فيسع فيسع. بسرعة؟ ايه، بعدين. ماني بس من الله يا مزين لقفته. اركوز. اشياء ما اتفقنا. اركوز. شنو تستخدمون؟ شوف الكوب مركوز. مركوز؟ مركوز؟ يعني متروس؟ تأكد من المعنى. حتى ما تعرفون. يعني فد شي مرتكز على فد شي يعني مثلا. كيف يعني؟ ثابت؟ ايه. مسنب. هاي شنو؟ شوف المبنى مسنب. ثابت. لا. واقف. ايش؟ ايوه. مو صح؟ الكلمة الثانية برا. يعني اطلع. اوف، كيف عرفتها؟ بسيطة، سعودية هم الكلمة يستخدموها. جد؟ ما كنت اعرف. okay، هاي اسهل واحدة كانت. okay، خبطة. شلون الميكس؟ لا. دعمة يعني صدمة. خبطني. اي دعمني او صدمني. لا. جاوز او غلط يعني مثلا؟ لا. اضوج يعني شلون؟ ليش اضوج؟ تخبطني؟ لا. يلا ما تجيب. قصدي احيرك. تخبطني؟ شنو glass شاي؟ لا تخبطني، لا تخبط يا عيوني. لا تحيرني او لا. انت شايف واحد جاي عليك كذا معصب، لا تخبطني. تعصب يحب وجهي او هيك، او لا تعصب علي. لا. لا تخبطني، لا تضوجني، لا تزعجني. لا. لا تضربني، لا تضرب. ها لا لا تضربني. انت فضحت روحك. درعا. انا متحمس. لا. قوي او لا، سبع لا. او شجاع. كريم، ليش انت مدعمم كذا؟ ضايج. لا. منزعج. لا لا. حاير. لا، امسك لساني عشان ما تكلم زي اول. مشكلتي يعني ابو مشاكل؟ لا. لا تلح علي؟ لا. لا تضغط علي؟ لا لا. شلون راح القيها ثواني؟ واحد كذاب خدع. لا تكذب علي؟ طبعا. لا، أي حاجة عبالي شو اسمه؟ لا يخطأ، لا يضرب المثل صح لسانك. لا تاخرني يعني مثلا؟ والله شوية غلطت بكلمه وعرفت من شو هو اسمه. قاعد يسمع اي كلمة اقولها عشان يمسك علي، يلزمها. يلزمها. تريد تلزم علي كلمات؟ ماكو هيك، ماكو هيك شيء. هيك. وسيلة مساعدة ماكو؟ قلت لك كل شيء، باقي اقول لك الكلمة. شو؟ انسحب؟ لا، okay انسحب. انسحب؟ يعني تجاهلني. هاي جاب هاي على هاي، حتى ماكو ربط. تعممني هي هسه ما قاعدة تباوع علي. هدار. يصرف. لا، انت هدار مرة، انت هواي هواي هدار. لا، الهواي هاي مالتنا بس. أنا عصبي؟ هدارة. تصرفين هواية مثلا؟ لا. هدارة لدرجة ممكن الشخص اللي قدامي ما يتحمل. مزاجي؟ لا. عصبي؟ لا. وفد شي ضحك ومبين ذاك. لا والله ما يضحك، بس انت ضحكني ال comment اللي هدارتي. ايش اللي هدارتي؟ يتحمل هدارتي. عصبيتي؟ هدرتي، مش هدارتي. هدرتي، صياحي؟ لا. يعني بشنو تستخدموها؟ كلمة زينة ولا مو زينة؟ على حسب وين بالجملة. يعني انه مرات تصير زينة مرات لا. كذبي؟ لا. لا كذبي ولا صراحتي. لا، ترى هدورة. انت اشرحي لي بمثال يعني مثلا. قلت لك هذه الامثلة كلها اشياء ولا يعني مثلا فد شيء شوية اكثر وضوح حتى الواحد يفهم. في النساء عندهم قدرة على الهدرة أكثر من الرجال. ومو صياح. صياح يعني يبكي ولا صياح يعني آه؟ اي صياح يعني آه. لا. يعني آه. لا؟ يا ايش؟ كلام والله؟ والله. اوف اوف، طلع ذاك الولد هذا. حوسة. حوسة؟ حوسة. شنو يعني شو تستخدموها؟ شوف هذا الشخص بيته حوسة. خربط. ايش ذا ايش؟ ما اصلا انت هاي انت تقولوها حوسه، احنا نقولها هوسه. فسح. سوي مجال. وش ده؟ عندكم كمان؟ لا، سعوديه. الشخص حازوق. لزقه. لا، حازوق ابن الذين. مش كويس يعني. لا. مزعج. انا حازوقه، حازوقه، حزاقه، ما في محزوقه. فضولية. لا لا، دي كلمة انا بنفسي اكتشفتها مع ذكاء اصطناعي. متوترة او مشغولة او عصبيه. لا. حازوق يعني تتكلم كثير مثلا. لا. انا اشك ان انت حازوق، مش متاكده. توقع مين احزق، انا ولا انت؟ خلي اعرف الحكايه. مو فضوليه. لا والله. ذكيه. لا. ذكيه. اوف. مو صح؟ اوف. انا حازوق شوف. والله صدمني، ما ما توقعت. اعطوني الجنسية انا بعد، هذا هو حازوق اكثر انا، ولانه من قلتها لك انت ما انزعجتي. إيه. فهي أنت حكاية عارف إن زينه. انا ذكية. نصعه. نصعه. ايش تستخدموها؟ شوف، انا احب الاماكن الناصعه. الفخمه؟ لا. غالية؟ لا. رخيصة؟ انا احب الرخيص يعني. حلوة يعني؟ اللي بيها العاب؟ لا. ممتعة؟ لا. السالفة بعد شنو؟ اتوقع فين انصع مكان في العالم؟ يعني ارقى مكان خلينا نقول؟ لا. احلى مكان؟ لا. اصغر؟ لا. اكبر؟ لا. ولا عالي ولا صغير، مو صح؟ عالي؟ صح؟ انا نوعا ما زطم. يا غير. كلمة غريبة، حتى انا استغربتها، بس انا نوعا ما زطم. ضايج؟ لا والله، بس ممكن يعني تشوف احد تقول له انت ليش زطم كذا، ذاك تعرفه. مزعج؟ لا. كبير؟ لا. طوائي؟ لا. صغير؟ لا. سمين؟ لا. ضعيف؟ لا. مكروه؟ ايش هي؟ يوه. مشكلة ما قاعد. انا اقول لك انا نوعا ما زطمه، تقول لي مكروه. لا، انت ما قاعد حسب اقول لك نفسي انت يعني. نوعا ما اجتماعي. لا، انت اجتماعي ولا اجتماعي؟ أنت لا. مشهور؟ لا. ما زطم، انا نوعا ما زطم، زطم عاقل كبير هسه يلا يعني تيجي قاعد ناضج خلينا نقول. شلون حلفها ببوكس؟ مريض؟ لا. بس لا ما استسلم، خلي بعد شوية. 10 دقائق باقي لك. فد ساعة. توقعوا ايش يعني زبطه؟ قولوا لنا تحت في الكومنتات. مشكلة، لا، الفيديو. لا يغششوني. استسلم، كلمتين غلط هسه انا عندي خلينا نقول. عنده شراهه بالاكل. يا زبطة. okay، احنا نسميها جوعي. انا اسميها مفجوع، خسره. اثاث صحيح يعني مو؟ لا، تتوقع الخسره هذه مصنوعة من ماذا؟ هاي؟ دائما تكون في المزارع اعتقد. زرعاية؟ لا. يمسك اي كلمة اغنيها عشان يقول هي دي، تعالي. كوخ. كوخ؟ لا. دقيقة. احنا مثلا من شنو ينصنع؟ okay. من جدتي مصنوعة من النخل. تمر. لا. سعف. ايش السعف؟ الاوراق مال النخلة. ايش يسوي فيها؟ يعني وين نسوي فيها مثلا انه مكنسة او هيك شيء؟ لا، في كلمة شبيهة لها، صح ما لها معنى، يعني مش بالمعنى، شبيهة لها بالكتابة والقافية. هذا اللي يحفرون به؟ فيها. الارض مثلا؟ اللي هو هذيك؟ لا. استسلم لو لا، المشكلة ما قاعد تجي ببالي، استسلم. حصير. حصيرة؟ نسميها حصيرة ولا جت ببالي اصلا. لا، قول ابدأ ننهي الفيديو. طب انا خليني افكر، انا اصلا ما مصور يوتيوب هاي اول مرة يعني. شباب مثل ما شفتوا الفرق ما بين اللهجات، هاي الكلمات الغريبة، هو احنا هم كلماتنا غريبة بالنسبة لهم ونفس الشيء كلماتهم غريبة بالنسبة لنا. بالنهاية شباب اذا عجبكم الفيديو حطوا لنا like ومشاركة وتعليق حلو، وقلت لكم حسابات نارين راح تلقوها اسفل بالوصف وبس.